أحبتي، هذا القلب والله لن يسكن إلا بالله، ولن يهدأ إلا بالله، ولن يطمئن إلا بالله، ولن يصل إلا بالله تبارك وتعالى. فدعونا نبحر في ملكوته تبارك وتعالى، دعونا نسبح في هذا الكون العظيم حتى نبحث عن حقيقة أضعناها سلوة الفؤاد. روح القلب معرفة الله، تعظيم الله، المعرفة بالله. إذا عرف العبد ربه والله لن يضيع. إذا عرف العبد ربه خشع قلبه فدمعت عينه. إذا عرف العبد ربه أدام الحياء منه. إذا عرف العبد ربه اشتاق قلبه إليه. إذا عرف العبد ربه لم يتجرأ على معصيته. إذا عرف العبد ربه كان ذاكرا له تبارك وتعالى، فيخلو بنفسه لله وفي الله ومع الله حتى يذكر الله. الله أكبر. يقول سبحانه وتعالى: حتى نعرف معرفة الله، حتى نعلم تعظيم الله. يعلم هو ليس أنت، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. أنت ما تحيط بالله علم. وما قدر الله حق قدره، وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى عما يشركون. حين تنظر إلى سماء بلا عمد، حين تنظر إلى أرض بسطت على ماء جمد، حين تشعر بالهواء ولا تراه، حين ترى البحر وما فيه من عجائب وكنوز، حينما ترى الجبال وما فيها من كنوز وبراكين، حينما تنظر إلى الشمس تشرق ثم تغرب فتسجد لله، حينما ترى القمر يسري في هذا الليل فينير، حينما تتفكر في برق يشق السماء، حينما تتفكر في رعد يفزع القلوب، حينما تتفكر في مطر ما ينزل من السماء فتصبح الأرض مخضرة، حينما تتفكر في دواب منهم من يمشي على بطنه، منهم من يمشي على رجلين، منهم من يمشي على أربع، حينما تتفكر في ملكوته تبارك وتعالى وفي هذا الكون الفسيح المليء بالكواكب المليء بالنجوم، كل ذلك يسبحه. حينها تقول: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. سبحانه وتعالى. إذا وصلت ووصل القلب قبل الجسد إلى الله يذوق لذة وحلاوة، حينها تكون الحياة.